اخترتوا منتج وصار وقت تعملوا إدراج أو ليستنج لهيدا المنتج على منصة أمازون بالإمارات أو بالسعودية وباللغة الإنجليزية أو باللغة العربية. كل التفاصيل بهيدا الفيديو، خليكن عم تحضروا. عندكم خيار انكم تعملوا الليستنج باللغة العربية إذا كنتوا عم بتبيعوا على منصة أمازون بالسعودية، ولكن على منصة أمازون بالإمارات الخيار هو فقط باللغة الإنجليزية. رح نحكي عن الطريقتين ورح نحكي عن التفاصيل المهمة يلي لازم تكون موجودة داخل الليستنج تبعكم لحتى المنتج ينجح على منصة أمازون إن كان بالسعودية أو بالإمارات. ولكن قبل ما نفوت ونبلش بكل التفاصيل التقنية وننتقل على الكمبيوتر، إذا هيدي أول مرة عم تحضروا فيديو على هيدي القناة، هاي أنا كريستال، بائعة على منصة أمازون ومؤسسة أمازون سيلرز سوسايتي ميدل إيست أو مجموعة بيعة أمازون بشرق الأوسط. هدف المجموعة دعم، تدريب ومساعدة كل رواد الأعمال اللي موجودين بمنطقة شرق الأوسط إنهم ينجحوا على منصة أمازون بشرق الأوسط. كل التفاصيل عن المجموعة وكيف فيكم تنضموا لإلنا موجودة بصندوق الوصف بأسفل هيدا الفيديو. قبل ما نبدأ، إذا بتحبوا إنكم تربحوا معي مكالمة عبر تطبيق زوم، من خلال هيدي المكالمة اللي مدتها ساعة فيها نحكي عن كل التفاصيل المتعلقة بأمازون وفيني ساعدكم بخبرتي، كل شيء عليكم تعملوه هو انكم تعملوا لايك لهيدا الفيديو، سبسكرايب للقناة وتتركوا تعليق بأسفل هيدا الفيديو. أما الشخص اللي عمل كل هول الأشياء بالفيديو السابق واللي ربح معنا هو الشخص اللي ترك هيدا التعليق. شكرا على التعليق. بليز بعتولي دي ام دايركت مسج على الانستغرام اكاونت امازون سيلرز سوسايتي لحتى نقدر نحدد موعد سوا. خلينا ننتقل على الكمبيوتر. انا بسيلر سنترال بامازون بالسعوديه، نكبس كتالوج ومنفوت على اضف المنتجات، نوصل على هيدي المرحلة. هلأ طبعا المنتجات يلي اوريدي اصلا موجودة بكتالوج امازون ماني مضطرة اعمل كتير تفاصيل لحتى ادرج المنتج تبعي. كل شيء بدي اعمله هو بدي اجيب الايسن نمبر تبع هيدا المنتج وبحطه هون وبضيف السعر يلي مناسب لإلي والكمية اللي انا عندي اياها. ولكن بهيدا الفيديو عم نحكي عن كيف بنعمل ادراج لمنتج جديد، ليستنج لمنتج غير موجود على منصة امازون. بتكبسوا على هون أقوم بإضافة منتج لا يباع على أمازون، نكبس هيدا الشيء وبيطلع لنا إنه فينا نضيف المنتج باللغة العربية أو فينا نضيف المنتج باللغة الإنجليزية. برجع بعيد، هول الخيارات موجودين فقط على منصة أمازون بالسعودية ومنهم موجودين على منصة أمازون بالإمارات. بالإمارات اللغة الوحيدة الموجودة هي اللغة الإنجليزية بالإضافة للغة الصينية، ولكن اللغة الإنجليزية هي الأساسية. خلينا نكبس على أضف منتج باللغة العربية لحتى نشوف وين منسير. لحتى نضيف منتج باللغة العربية بدنا نحمل ملف اكسل فايل. اول شيء بدنا ننزله للملف، بنعبي كل البيانات بقلبه لهيدا الملف وبنرجع بنحمله لحتى يصير الليستنج تبعنا ظاهر. بعرف هيدا الموضوع شوي صعب بالبداية لأنه معظم الأشخاص ما بيعرفوا كيف يعملوا هول التفاصيل، لذلك نحن رح نشوف الملف ولكن حتى نفهم تحديدا شو هن التفاصيل اللي أمازون عم يطلبوها منكم رح نطلع على كيف بنعمل ليستنج باللغة الإنجليزية. خليكن معي وركزوا معي. بتشوفوا هون في تنزلوا نموذج للإكسل فايلز حسب الفئة اللي انتم بدكم تبيعوا فيها. وتكبسوا مثلا على الصحة بينزلكم الإكسل فايل، فيكم تفتحوه وتشوفوا كل التفاصيل يلي عارفينها. املأ نموذج ملف المخزون الخاص بك باللغة العربية، منعبي كل التفاصيل باللغة العربية، نرجع منحمل ملف المخزون الخاص بك، بنكبس هون ومنحمل المخزون وكل شيء، منحمل الملف وكل البيانات وكل التفاصيل بتصير ظاهرة على منصة أمازون. وبعدين فيني أعدل إذا في أشياء مش مناسبة لإلي. خلينا نطلع على الملف. الملف بيجي فيه يعني كل التفاصيل اللي انتم بحاجة لها. طبعا التفاصيل بتيجي باللغة الإنجليزية، كل الداتا شو بتعني وشو هي وكيف بدكم تعبوها واكزامبل عنها، وإذا required نعم أو لا أو optional. يعني
هون بكل بساطة عم بيحكوا عن السيلر SKU يلي هو الكود يلي انتو لازم تحطوه، يلي خاص فيكم للمنتج يلي انتو عم بتبيعوه على منصة أمازون. عم بحطوا لكم اكزامبل كيف ممكن يكون شكله، أرقام. هل يا ترى هو required يعني بحاجة يكون موجود نعم أم لا؟ محطوط بالأحمر إنه required يعني ضروري يكون موجود. أوكي. براند نيم، الاسم التجاري required نعم. اسم البرودكت نيم اللي هو العنوان كيف بينوضع، هون تفاصيل عنه نعم ام لا. طبعا انتم البيانات اللي رح تعبوها هون، ورح تعبوها باللغه العربيه مش باللغه الانجليزيه. والاشخاص وتكون عم بتفتش على المنتج باللغه الانجليزيه، لانه طبعا في كتير اشخاص بيستعملوا امازون باللغه الانجليزيه او باللغه العربيه. امازون هو بيترجم الليستنج تبعكم للغه العربية أو الإنجليزية حسب كيف حطيته. طيب لحتى نفهم كل التفاصيل اللي موجودة بهيدا الملف، خلينا ننتقل كيف بنعمل إدراج باللغة الإنجليزية، يلي صراحة أنا بالنسبة لإلي هي طريقة أسهل للأشخاص يلي عم بيبدأوا على منصة أمازون. خلينا نرجع على الصفحة السابقة. رجعنا لهون نكبس أضف منتج، ولكن رح نختار اللغة الإنجليزية. وصلنا لهيدي المرحلة لحتى نعبي باللغة الإنجليزية. رح اخد كنموذج هيدا المنتج هون يلي هو كيبورد. رح اخد كنموذج انه انا بدي اعمل ادراج لهيدا المنتج. وين بحط الشيء يلي اسمه عنوان، وين ببينوا البولت بوينتس عندي وتكون عم بعمل ليستنج. هول التفاصيل كلياتهم شو اساميهم، وين ببينوا، وليش ببينوا. اذا لاحظتوا قلبت على اللغة الإنجليزية لأنه نحن عم نعمل إدراج باللغة الإنجليزية، ولكن طبعاً إذا رجعنا على اللغة العربية نفس التفاصيل بتبين، ولكن بتبين باللغة العربية. فعندكم الخيار انكم انتم تختاروا ايها الطريقة الاسهل بالنسبة لكم. فاذا بنطلع هون بنشوف اول شيء وتنوصل على هيدي المرحلة، اول شيء امازون بده يطلبوها منا هو شو هي الكاتيجوري تبع المنتج. اذا بنطلع على اسفل الليستنج بنشوف انه الفئة تبع المنتج هي الكترونكس، الفئة اللي تحت منها الفئة الاضافية هي كمبيوتر كيبوردز. ولكن الجدير بالذكر انه بامازون في عدد كبير من الفئات. طيب كيف بنعرف شو هن الفئات يلي بين الالكترونكس وبين الكمبيوتر كيبوردز؟ شو هن الفئات؟ فيني اكبس على كمبيوتر كيبوردز مثلا وبوصل لهون. اذا لاحظتوا الفئه الاساسيه هي الكترونكس، الفئه اللي تحت منها كمبيوترز كومبوننتس اند اكسسوارز، تحت منها اكسسوارز. والفئه الاصغر وحده اكسسوارز بيرجع كيبورد مايس اند انبوت ديفايسز، واصغر وحده هي كيبوردز. خلينا نعملها سوا هيك تنشوف اذا رح نقدر نتذكرهم. اول شيء الكترونكس بيرجع، خلينا نفتش على الكترونكس. هيدي الكترونكس بيرجع كمبيوتر كومبوننتس اند اكسسوارز، بيرجع اكسسوارز، بيرجع من بعد اكسسوارز شو في؟ كيبوردز مايس اند انبوت ديفايس، احيه. واخر وحده هي كيبورد سيلكت كاتيجوري، وهيدا هو الفئه يلي انا قررت فيها. فيكم تشوفوا الفئه هون موجوده واضحه وكل منيحه. واذا بدكم تغيروا الفئه فيكم تغيروا الفئه اذا قررتوا، بس من بعد ما يكون الليستنج صار موجود. خلينا نفتح الادفانسد فيو. مهم كتير نفتح الادفانسد فيو. صحيح بيعطينا تفاصيل اضافيه، ولكن بلا الادفانسد فيو ما في الكيوردز. اذا بتلاحظوا نحن بهمنا انه يكون في الكيوردز او الكلمات المفتاحيه لانه هو شيء مهم. البرودكت اي دي اللي بتشوفوه كمان بهيدا الملف هو مبين هون. البرودكت اي دي هو البار كود يلي بدكم تستعملوه لحتى تدرجوا المنتج. طبعا الباركود اللي بنستعمله هو UPC بالامارات وبالسعوديه. في بعض الاشخاص عم يقدروا يستعملوا EAN، ولكن المعترف فيه عاده هو UPC. سو افضل انكم يشتروا UPC كود وبتحطوا الكود. طبعا لازم يكون حقيقي الرقم. انا هلا عم بحط حيلا رقم، ولكن الرقم لازم يكون حقيقي لانه امازون بيشيكوا بيتاكدوا انه الباركود صحيح لحتى يسمحوا لكم تعملوا ليستنج. ثانيا وقتها ينحط الباركود ما فيه يرجع يستعمل وما فيه يرجع يتغير. اوكي، ما فيه يرجع يتغير الباركود، يعني ما فيكم تغيروا رايكم بعدين وتحطوا باركود ثاني. اذا بتلاحظوا هون في مثل قفل عم بيقولوا لكم انه ما فيكم تغيروا.
البرودكت نيم، شو هو البرودكت نيم؟ هو بكل بساطة، خلينا نرجع على الليستنج. البرودكت نيم هو هيدا او التايتل او العنوان تبع المنتج. البرودكت نيم لازم يكون فيه كي ووردز، ما لازم يكون حيالله شيء. انا هلا رح احط تيست، ولكن لازم يكون ضمنه الكي ووردز الاساسيه، الكلمات الرئيسيه يلي العملاء بيستعملوها لحتى يفتشوا على منتجاتكم. لازم تعملوا بحث جدي عن الموضوع لحتى تعرفوا الكي ووردز اللي لازم ينحطوا بالبرودكت نيم تبعكم. عاده العنوان امازون بيسمحوا لنا ب 200 كاركتر او 200 حرف. الفاصله تعتبر حرف، الزيح يعتبر حرف، لذلك ما تستعملوهم كتير لحتى تقدروا تستعملوا كلمات قد ما فيكم. عادة 200 كاركتر، طبعا حسب المنتج وحسب الفئة، ولكن عادة 200 ممكن يكون أقل. هول هن لازم تستعملوهم بطريقة صحيحة. يعني إذا بتلاحظوا هون هيدا البائع ما حط ولا فاصلة ولا داش ولا شيء لحتى يقدر يستفيد من كل الأحرف اللي بيطلعوا لنا. بنحط هون الكالر ماب، الكالر كل الاشياء يلي ما عليها نجمه مش رح فسر لكم اياها لانه منا اشياء اساسيه، ولكن بكل بساطه تنحكي هيك سريعا عن الموضوع. الكالر ماب اذا بنكبس عليه هو لون المنتج، تنعتبر انه اللون المنتج هو بلو، ولكن الكالر هو حسب ما انا بحب سميه. ممكن سميه سكاي بلو مثلا، يعني ازرق سماوي. الكالر ماب ازرق سماوي، هيدا بيكون راجع للون البلو، بس لحتى امازون والعملاء يفهموا تحديدا شو يعني سكاي بلو، لانه انا فيني سميه سكاي، فيني سميه سما مثلا، سماوي فقط من دون ما احط اسم اللون، ولكن تيفهموا اكثر انه هيدا لونه ازرق. سايز ماب وسايز كذلك الامر اذا بدكم تعملوه، ولكن سايز ماب بيكون مثلا سمول ميديوم لارج. هيدا المنتج مش كتير بيزبط معه السايز. المانيفاكتشرر، مين المصنع؟ وين ببين اسم المصنع؟ ننزل لتحت بالتكنيكال ديتيلز. المانيفاكتشرر ببين هون. معظم البائعين على منصة أمازون ما بيحطوا اسم المانيفاكتشرر الحقيقي، لأنه غير إذا كانوا علامة تجارية معروفة مثلا مثل أبل بحطوا مانيفاكتشرر أبل. ما بيحطوا المانيفاكتشرر لانه ما بدنا حدا يعرف مين عم بيصنع لنا منتجاتنا. لذلك معظم الاشخاص بحطوا اسم المانيفاكتشرر اسم متجرهم او اسم البراند نيم، اسم العلامه التجاريه تبعهم، او other او اي شيء اخر، بس لحتى نحمي حالنا من المنافسه. هون البائع حاطط كلمه other، فينا نحط other او فينا نحط اي اسم نحن بنريده. البراند نيم هو هيدا الشيء يلي ببين هون، هيدا البراند نيم. هون كمان البائع حاطط other. الفكرة هي انه انتم بحق لكم تستعملوا البراند نيم، الاسم التجاري اللي انتم بدكم اياه، ولا ما ضروري يكون مسجل، ولا ما ضروري يكون مسجل باي بلد، وما ضروري يكون مسجل على منصة امازون. تتعرفوا شوي اكثر عن موضوع البراند نيم وشو هن الكلمات او شو هن الاشياء التقنيه اللي بدكم تعرفوها لحتى تحطوا البراند نيم اللي بدكم اياه، راح احط لكم الفيديو اللي عملته سابقا، كان فيديو مباشر، رح اترك لكم الرابط تبعه بصندوق الوصف، لانه ضروري تاخذوا الاذن من امازون. هلا هيدي الطريقه الجديده انه انا بدي اخذ اذن من امازون لحتى اقدر ادرج تحت الاسم اللي انا بدي اياه. ما فيني احط الاسم اللي انا بدي اياه من دون ما برهن انه هيدا الاسم فعلا هو اسم المنتج تبعي. لذلك هيدا البائع حاطط other لانه هيدا ببين انه ما عنده اسم، هيدا المنتج unbranded، ما عنده علامه تجاريه. فيكم تعملوا هيدا الشيء. هلا فيكم تعملوا N1 N2. احضروا الفيديو لحتى تفهموا شو قصدي. ننتقل للفاريشنز. الفاريشنز هي شغله مهمه جدا وجميله جدا. الفاريشنز كلياتكم وتتفوتوا على امازون بتشوفوا انه مثلا في منتج، ولكن في منتجات متعلقه بهيدا المنتج ممكن يكونوا غير حجم او ممكن يكونوا غير لون. يعني هون البائع عم ببيع كيبورد سوداء، ولكن اذا عنده كيبورد زرقاء وحمراء ممكن يحطهم كفاريشنز، يعني كليستنجز داخل هيدي الليستنج. ليه ممكن يعمل فاريشنز بدل ما يحط منتج كومبليتلي مختلف، منتج تماما جديد؟ لانه بكل بساطه ما بدنا انه يعني ما بدنا نضطر انه نعمل رانكينج ونعلي مستوى المنتجات الاخرى اذا كانوا كلياتهم تحت ليستنج وحده. افضل كرمال العملاء يشوفوا انه في خيارات اخرى. الفاريشنز بتعبوا هون. الاوفر هو اذا لاحظتوا في السيلر اس كي يو اللي شفناه قبل، هو الكود اللي انتم بتحطوه. خلينا نحط الرقم اللي نحن مناسب لنا، وهيدا كمان ما بيتغير وانس بتحطوه عليه قفل اذا لاحظتوا.
الكونديشن كيف نوعيته المنتج، هل يا ترى مثل ما بتلاحظوا ما فيني بيع غير منتج جديد، ما بيحق لي على منصة أمازون إني بيع أي شيء مستعمل. شو السعر؟ خلينا نقول انه انا بدي بيع المنتج ب 60 درهم، طبعا هول التفاصيل كلياتهم فيني ارجع غيرهم بعدين، ولكن بالبدايه لازم حطهم. السيل برايس هو الخصم. بتعرفوا في منتجات بنشوفها على منصه امازون بيكون السعر مبين، في خط بقلبه للسعر وسعر الحقيقي يلي سعر الخصم موجود، يعني تنعتبر انه 162 خط بال 162 وصار 160، يعني ليه خصم 2 ريال. لحتى تقدروا تعملوا هيدا الشيء بدكم تجوا لهون بتحطوا السيل برايس. انا حطيت السعر 60، انا بدي احط السيل برايس 55. فيني احط اي متى السيل، اي متى الخصم ببلش واي متى الخصم بيخلص. كوانتيتي شو هي الكميه اللي انا عندي اياها، فيني احط حيلا كميه هلا بالبدايه، وبعدين فيني غير، خاصه اذا عم ببعث المنتج على الاف بي اي على مستودعات امازون. كل التفاصيل اللي عم نحكي عنها هون كلياتها نفسها موجوده بهيدا الملف، ولكن الفرق انه انا بحط المعلومات هون باللغه العربيه، واذا في بعض الاشياء منا موجوده، لان رح تلاحظوا في كتير تفاصيل نحن مش رح نقوم بادراجها، ولكن اذا في بعض التفاصيل ما بدكم تزيدوها او مش عارفين، فيكم تفوتوا على الداتا ديفينيشن وتشوفوا شو قصدهم بالموضوع، او فيكم تطلعوا هون. اذا لاحظتوا هون الفارييشنز، هيدا الشيء اللي كنا عم نشوفه هلا، والاشياء الاضافيه عم نمشي خطوه خطوه فيها. كومبلاينس، اذا في اي شيء متعلق بالبطاريات، اي شيء اضافي بدكم تحطوه، اذا كان المنتج فيه بطاريات فيكم تحطوا وزن المنتج. اذا لاحظتوا معظم الاشياء اللي بدكم تزيدوها هون ما عليها نجمه، لذلك مش مضطرين، مش ريكوايرد، مش من الضروري ان نزيدها. واذا امازون بعدين بحاجه لهول المعلومات وقت تجوا تعملوا الليستنج، او قبل ما تقلبوا الليستنج على الليستنج اف بي اي انه تبعتوها على مستودعات امازون، هون امازون رح يطلبوا منكم تفاصيل اضافيه ممكن هن بحاجه لها، نحن مش حاطينها بالليستنج تبعنا. الايمجز، الصور شيء مهم جدا بالليستنج تبعكم على امازون وين ما كنتوا عم بتبيعوا، اذا كنتوا عم بتبيعوا على amazon.com او على امازون الامارات والسعوديه. تنحكي شوي اكثر عن الايمجز والصور، وتحديدا عن 3 صور كتير مهمين، يلي هي الصورة الرئيسية المين ايمج، صورة تعرف بانفوجرافيك يلي من خلالها بنقدر نفرجي الفرق بين منتجنا وبين منتج الشخص الآخر أو الشركة الأخرى، ما ضروري نحط اسم الشركة ولكن المنافسين تبعها. وآخرا اللايف ستايل ايمج اللي من خلالها بنقدر نشوف العالم عم يستعملوا المنتج تبعنا. لحتى نعرف أكثر عن الايمجز عملت انترفيو مع فريد شخص اساسي بشركه موجوده بالفلبين اسمها برايم ليبل ستوديوز. هيدي الشركه شغلتها هي انه تعمل ليستنجز، صور، كل تفاصيل الليستنج للاشخاص يلي بهمهم انهم ينجحوا على منصه امازون. خلينا نشوف الانترفيو مع فريد ونشوف شو رايه بالصور وشو لازم يكون الصور فيهم شيء ضروري. So Fred, main image, very important. Any tips about the main image, how it should be, what it should look like, all of that? So the main image is going to be the first image your customers see when they want to discern you from the competition, right? Mm. And if you want to really stand out, there's a couple of good thumb rules that you want to definitely cover. So for example, if you have a white edge on a product, make sure that doesn't blend into the white background. Otherwise, your main image is literally not standing out because there's no depth. Yeah. Another thing is make full use of all the space that you can. So let's say if we have this much space, make sure that your product can reach all the way out to the edges. And even if your product just happens to be small, enlarge it so it can use all the image basically. Yeah. And let's say you could even in this frame here, you could fit 2 versions of that product, front and back shot, if you wanted to do that. Okay. What about the quality of the image? Should it be like 1,000 by 1,000 pixels, something along the lines of that, so it's zoomable? You definitely want to maximize the quality. And I think what we see a lot is not very sharp images on Amazon in general. Like if you can achieve this crisp quality where a photographer really knows what they're doing about capturing the depth of both the front and the back of your product,
that's what you need to go for. And don't try to compromise on that, because they can do it. It's just whether you accept it or not. Okay, so it should be basically taken by a photographer, or should it be like, and that's it, or should you also work with a graphic designer on top of that? You should try to post-process it, yes. You should try to look for visual noise. So let's say there's a dark area of your product, then zoom in a lot on that in the maximum resolution and ask your photographer to photo edit it a little bit, so that it doesn't appear blurry and there's no noise on letters and so on. Okay, that's fantastic. So my second favorite type of image, because my first favorite type of image is the third image that we're going to be talking about, but my second favorite type of image is actually an infographic. Can you give me a better idea of why you think an infographic is good? What should we showcase? What should it be all about, and all of that? Okay, so infographics are an art, I would say, because you can go from having a completely oversaturated infographic with tons of text and confusing arrows to having a very succinct presentation of the features of the product that flows exactly in the way you want it to. And now I think it's quite interesting that we're speaking across continents, or not continents, countries here, because in the UAE, Arabic is read from right to left. True. Is that correct? So I think your natural eye order, like following text, goes from right to left as well. Whereas if you're reading an alphabet, it goes left to right. So in the UAE, you can pay attention to this and design your infographics with the most important things on the right-hand side and less important things on the left-hand side. Whereas it's the opposite in other countries, actually, to English speakers. True, true. Okay, so should an infographic only have your you know, what is good about your particular product, or can you like create a comparison? Is it smart to create a comparison with another product that, you know, could be like a fake product that you create just to showcase how good of a product you have? Do you think that works in general, or does it work for some products and it doesn't for others? I think it works, and I think if you're fighting in the Amazon battleground, then you want to be up to date. So that means you're always keeping an eye on your competitors, and that means that if you're gonna make a competitor comparison, you know, don't show brands, of course. But if you're gonna do it, that's okay, and just keep an eye on what is it they're trying to gain over you, and how can you turn that around and say, what do I have over them, right? And that's how you want to sell your product. And then, you know, it might seem, I don't think anyone calls it dirty, but it's you're really going for your competitors at that point, and that's okay, you know, because you wanna win and you wanna make the better sale. And maybe you're convinced that your product is better because sometimes you're the one being copied, and then you need to illustrate to your customers why you're the original and why they should be purchasing from you and not the copiers. Fantastic insights. Last type of, well, there are a lot of types of images, but we decided to just focus on 3 main images. The last type of image would be my personal favorite, the lifestyle images. What are they? Why are they important? Should we add text? Should we not add text? Give me your professional insight. Okay, well, I think, have you ever heard the expression silence is golden? So a lifestyle image has no text. It's just your product in a real life situation on its own. And you can have models and you can have hands interacting with it and so on. But the key point is, don't put text on lifestyle images. Don't clog the atmosphere of your product, because if you have a good quality product, it'll speak for itself. It'll speak for itself in a real life situation where the customer will now imagine themselves using this product. And they'll also get a taste for what you're like as the designer of the product or supplier, because you're the one choosing to show how this product appears in what kind of situation. So you're setting the nuance of the product, and that can really win over buyers as well, because you're promoting your brand that way. Okay, so are they important for all types of products, you think? Or are there some products, maybe tech products or something, that don't need lifestyle images? I think, yes, if you're on the technical end, you can probably skimp out on lifestyle images. It's not going to be so important to people who are buying in industrial bulk and so on.
But if you want to flaunt your brand because you're going to have a lot more, like a wider range of products, maybe you can have one that probably won't hurt unless you're really filling up with technical images. You know, the reason why I like lifestyle images is that they make the product a little bit more human. Because, you know, you're buying from a website, you can't touch the product and you can't use your senses. But when you see it being used by human beings, it becomes a little bit more human. And you can kind of maybe see yourself using it through those particular images. Fantastic. You have a lot of experience. I'm just gonna pop your website right here under our video, so people can log on to the website. They can see your portfolio and see what you guys do. They can see the prices, and at the same time, they can contact you to get a meeting and just explain to you what product they have, and you can, you know, guide them with how you guys can help you. Thank you so much, Fred. Thank you, Crystal. It's always a pleasure. هيدا كان كل شيء عن الصور، وشفتوا قد ايه ركزت على الصور، لانه صدقوني الصور شيء كتير مهم لحتى المنتج تبعكم يكون ناجح. والغلطة هي انه اذا استعملتوا الصور من المصنع تبعكم مباشرة من الصين، غير اشخاص، ما تنسوا انه امازون منصه فيها كتير تنافس، غير اشخاص غير بائعين رح يشوفوا الصور تبعكم ورح يستعملوا هول الصور لحتى يعرفوا مين المصنع تبعكم، ورح يروحوا ويجيبوا نفس المنتج، وهي مساله اشهر لحتى يصيروا عم بينافسوكم على نفس المنتج وعلى نفس العملاء. لذلك جربوا حموا حالكم قد ما فيكم، اعملوا صور بروفيشنال لحتى تقدروا تحموا حالكم من المنافسه. طيب خلينا نرجع على الديسكريبشن. وصلنا على الديسكريبشن، هيدي شغله كتير مهمه. الكي برودكت فيتشرز هن هول ما يعرف بالبولت بوينتس. هول البولت بوينتس هن اللي بيبينوا هون. معظم الاشخاص ما بيعرفوا كيف يدرجون، لانه اذا كان مسكر الادفانسد فيو مثل ما لاحظتوا ما بيبينوا البولت بوينتس، وتنفتحوا ببينوا. والبولت بوينتس بينحطوا بهيدي الطريقه. انا رح اكتب تيست بس، تيست 1، برجع بعمل add more، تيست 2، add more، تيست 3، add more، وadd more. اذا لاحظتوا بيطلع لي فقط 5 بولت بوينتس. البائع هون منه حاطط بولت بوينتس، لذلك امازون حطوا تفاصيل تقنيه عنه للمنتج، منا شغله صحيحه. البولت بوينتس شيء كتير مهم وبيساعدوا العملاء يفهموا اكثر عن المنتج تبعنا. لذلك لازم تحطوا بولت بوينتس ولازم تحطوا فيها تفاصيل قدر الامكان. صحيح انه معظم الاشخاص بيشتروا المنتج من وراء الصور، بس كمان في نسبه كتير كبيره من العملاء بحبوا يعرفوا معلومات اكثر عنه للمنتج لحتى يحسوا حالهم انه عم يعملوا القرار الصحيح. لذلك الموضوع ما بياخد منا كتير وقت، لازم نحط البرودكت فيتشرز او البولت بوينتس بطريقه واضحه. البرودكت ديسكريبشن هو الشيء اللي بيظهر هون باخر الليستنج. البرودكت ديسكريبشن باخر الليستنج، اذا كنتوا عم تطلعوا على البرودكتس وعلى امازون على اللابتوب، او اذا كنتوا عم تستعملوا الموبايل، ببين البرودكت ديسكريبشن قبل البولت بوينتس. لذلك البرودكت ديسكريبشن هيدا النص اللي بينكتب هون كتير مهم. شو بدنا نكتب؟ بدنا نكتب تقريبا نفس المعلومات اللي كتبناهم بالبولت بوينتس ولكن بطريقه مختلفه، او فينا نفوت بتفاصيل اضافيه عن البرودكت ديسكريبشن. نوصل لمرحله كتير مهمه اللي هي الكي ووردز. الكي ووردز اسمهم هون سيرش تيرمز. اسمهم سيرش تيرمز ليه؟ لانه هول كلمات البحث. كلمات البحث الكلمات الرئيسيه اللي العملاء بيستعملوها لحتى يفتشوا على المنتج تبعكم او منتج مثل المنتج تبعكم. يعني مثلا اذا بدنا نطلع على هيدي الليستنج، ممكن يكون السيرش تيرم هي كيبورد، ممكن تكون جيمنج كيبورد لانه هيدا الكيبورد للجيمنج، وعدد كبير من الكلمات الرئيسيه. ما تحطوا كلمات رئيسيه هيك، اعملوا دراسه طويله لحتى تعرفوا شو هن الكلمات الرئيسيه اللي لازم تحطوها بالليستنج تبعكم. السيرش تيرمز بيتم ادراجهم من دون فاصله، من دون اي شيء. يعني مثلا فينا نحط كيبورد، كمبيوتر، وكل التفاصيل ورا بعضها من دون ما نحط فاصله.
كذلك الامر ما تفكروا انه كل ما تحطوا كيوردز كتار وكلمات رئيسيه كتيره كل ما احسن، لا الموضوع منه صحيح. الكيوردز لازم يكونوا فعلا حقيقيه وفعلا صحيحه، لانه حتى اذا حطيتوا كيوردز كتار هيدا ما بيعني انه نظام امازون رح ياخد كل الكيوردز اللي انتم بتحطوها. اما بلاتينم كيوردز هن مهمين جدا كمان، ولكن البلاتينم كيوردز بينحطوا بكل خانه بينحط كيورد وحده. يعني اذا لاحظتوا وبتحطوا بتختاروا احسن كيوردز عندكم اياها لحتى تستعملوها كمبيوتر والى ما هنالك. اخر مرحله هي المور ديتيلز. بالمور ديتيلز بتحطوا ايتم ديسبلاي دايمنشنز، يعني اذا لاحظتوا هون باكج دايمنشنز، هول هن الاشياء اللي رح يبينوا. بنحطهم هون الطول والعرض، اذا بدنا اياهم بالانشز، بالسنتيمترز، بالمترز، بالمليمترز نحن بنقرر. القطر اذا كان منتج مبروم، الدايمتر فينا نحطه هون كمان. هول الاشياء فيكم تطلعوا على التفاصيل وتشوفوا انتم شو مناسب لكم. فيكم تحطوا الشيبينج ويت، وزن الشحن للمنتج، الباكج ويت يلي هو تقريبا شبيه، وكل التفاصيل اللي انتم بتشوفوها مناسبه فيكم تضيفوها او فيكم ما تضيفوها، لانه منا اشياء اساسيه لكل المنتجات انها تكون موجوده. معظم المنتجات يمكن امازون ما بدها هول التفاصيل. ومثل ما شفتوا ادراج المنتج باللغه الانجليزيه شوي اسهل لانه بينعمل مباشره على منصه امازون، ولكن نفس التفاصيل اللي شفتوها هون بتنحط بالتمبليت بقلب الاكسل شيت، بتنحط باللغه العربيه وبتعملوا لها تحميل وبتفوتوها على ابلود، بتفوتوها على منصه امازون لحتى يصير المنتج تبعكم مباشر وموجود لحتى العملاء يشتروا. هيدول كانوا التفاصيل انشاء ليستنج على منصه امازون بشرق الاوسط، ان كان امازون بالامارات او بالسعوديه. خدوا وقتكم، الليستنج شغله ما لازم تعملوها على السريع، لانه ما تنسوا انه العملاء بقرروا اذا لازم يشتروا المنتج بس بمجرد ما يشوفوا صفحه المنتج تبعكم، البرودكت بيج. يعني اذا بس حطيتوا اي معلومات خفيفه ما تستغربوا اذا العملاء ما عم يشتروا المنتج تبعكم، لانه ما عندهم معلومات عنه وما عارفين اذا فعلا جدير بالثقه وجدير انهم يشتروه ايه ام لا. خدوا وقتكم، اكتبوا كل التفاصيل اللي المفروض تكون موجوده، اخترعوا بولت بوينتس جيدين، حطوا كيوردز منيح، حطوا البرودكت ديسكريبشن بالاسفل، واهم شيء ركزوا على الصور، لانه حسب المعلومات تبع امازون 80% من الاشخاص بيشتروا المنتج تبعكم من وراء الصور. ركزوا على الصور، ركزوا على الليستنج، وبتمنى لكم كل التوفيق. اذا عندكم اي سؤال متعلق بالليستنج اتركوا لي اياه بالكومنتس باسفل هيدا الفيديو. انا بشوفكم بفيديو جديد مع معلومات جديده. باي.